بنعمل استراليزيشن للفيس. ممكن ان انا استخدم الكحول وده ما بنفضلوش يعني الى حد كبير. ممكن نستخدم بيتاداين وده برضه بيبقى ستيننج. الارجن انتي سيبتيك اللي ممكن نستخدمه ان احنا نستخدم كلورهكسيدين، بيكون ليه ميثود انتي سيبتيك ايفكت وفي نفس الوقت ما بيكونش irritant على الفيس. الالكحول بيكون to some extent irritant والبيتاداين بيكون ستيننج. طبعا عندي المين بروبلم عندي هنا ايه؟ عندي جاولز وعندي هنا ايه؟ ميلوريديال فولد. فانا هعمل الثريدز بتاعتي، انا هاخد ثريد واحد كده، واحد ياخد الميلوريديال فولد وممكن واحد او اثنين ياخدوا الجاولز. بحقن الانستيزيا ممكن ان انا استخدم السيرنج دي بتاعت الدنتست وفي نفس الوقت ممكن استخدم الانسولين سيرنج. ليس بالضروره ان انا احقن كل الثريد بتاعي، على العكس البين اللي ممكن نحسه ده في حد ذاته او البيشنت يحسه ده بيبقى الارم بالنسبه لي during the procedure، بيقول لي الليفل بتاعي انا فين، لان المفروض لو ان انا ماشيه في السماس سوري ماشيه في السبتينيوس فات البيشنت ما بيحسش بالبين لان الفات ما فيهوش نيرف اندنس. انما لو حصل ان انا طلعت سوبرفيشال اكتر في الديرمز هتحس ببين، وفي نفس الوقت لو نزلت وخبطت في السماس برضه هيحس ببين. باخد بالي من الفينز وانا بحقن، احاول ان انا اكون بعيده عنها. زي ما قلنا هنا انا بتعامل مع to some extent thin skin، فالبلاد فيسلز شويه باينه، لكن في نفس الوقت وانا بحقن الانستيزيا مجرد دخول الابره بيديني انديكيشن عن الحاله دي هيحصل معاها بليدنج during insertion of the threads او لا. زي ما احنا شايفين الحمد لله مكان الابره ما بيحصلش بليدنج، بيقف بسهوله، فدي معناها انها حاله ان شاء الله هتكون مطمئنه معانا واحنا بنعمل الثريد انسرشن. احنا كده حققنا الانستيزيا، هنديها فرصه انها ترتاح شويه، احيانا تبقى بوينتد. اذا هي بلانت يبقى هحتاج الاول ان انا اعمل لها بانشر باي نيدل. احنا اللي عندنا دي بوينتد صح؟ في variable sizes زي ما قلت انا بتعمل البيشنت بتاعتي has thin skin وفي نفس الوقت ما عندهاش يعني severe degree of redundancy، فبالتالي احنا بنستخدمها ثريدز. الحقيقه اللي بنستخدمه ده 21 جي و 90 ملم. ده طبعا افريج، في اكبر منه في اصغر. خليها باجي عند الاريا اللي هي in front of the ear وانا اوريدي عامله لها انستيزيا، وزي ما قلت ان انا هاخد اتجاه عندي للميلوريديال فولد، بمسك السكين كده وبحس بريزيستنس وهي داخله زي ما انا دخلتها سكرو. مفيش جزء شاش معقد محطوط هنا. بحس بالليفل بتاعي انا وصلت لاي ليفل بعد ما اعمل انترودكشن ليها او انسرشن ليها، بغير اتجاهي. طالما انا خليتني ماشيه باراليل كده يبقى انا خلاص بشكل كبير همشي في نفس الليفل، يعني بشكل كبير مينيمالي فيزيبل، لان انا هنا في اللور ديرمز فانا ماسكه في السكين. اذا لما هسحبها لتحت
هيبان معايا ان هو نزل لتحت، بس في نفس الوقت مش الابره بشكل كبير انا لو ما شدتش اهو مش شايفاها، في نفس الوقت لو شديت بشكل كبير شايفين الليفل كله ماشيه او ذا سيم ليفل. طالما انا قلبت النيدل بتاعتي بعد ما دخلتها وانا ماشيه كده هوريزونتال، يبقى بشكل كبير هكون محافظه على الليفل بتاعي. لكن طبعا السكين فيه كيرف، يبقى او الفيس فيه كيرف، لازم اخد بالي during the curve ان انا برضه السكين ماشيه في the same level. الثيكنس بتاع السكين كمان بيختلف من اريا للثانيه، في ارياز بتبقى more thick، فبالتالي برضه اعرف ازاي احافظ على الليفل بتاعي. انا هنا خلاص وصلت للحته اللي هي ايه على طول قبل النيزوليبيال فولد. سحبت السكين بتاعي لورا وادي التيب بتاع الثريد، شايفينه واضح؟ حرف الخيط اهو، الحرف الازرق الصغير ده هزقه لقدام شويه عشان اديله فرصه ان هو يكون ماسك في تيشوز، وبعدين اثبت بايدي هنا وابدا اسحب سكرو وعيني على طرف الخيط. طرف الخيط لازم الاقيه بيكسر معايا، شايفينه؟ الكاميرا جايباه، شايفين طرف الخيط اللي هنا ده؟ شايفينه؟ اهو واضح، انا شايفاه في الشاشه. اوكي؟ لما بسحب بلاقيه خلاص بيروح، يبقى ده معناه ان الخيط خلاص اوريدي بقى انسرتد، وده الجزء المتبقي من الخيط. بعمل انسرشن للخيط التاني في نفس الانتري بوينت بتاعتي، بس هغير الدايركشن بتاعه. هاخد دلوقتي الميلوليبيال فولد. معلش اديني واحدة بس. أهم خطوة الخطوة الأولانية، لأن هي دي اللي بتظبط لي الليفل. أنا مش عاملة ماركينج لكن واضح لأن النيدل بتاعتي طويلة، فبرضه بتشاور لي على الإكزيت بوينت بتاعتي. هو هنا مش إكزيت لأن أنا مش بطلع من الجلد، لكن هنقول الإند بوينت بتاعتي بتشاور لي عليها هي فين. قبل الفولد ببطل. تاني بمسك حرف الخيط بزقه شوية لقدام واضغط شويه على التيب عشان اطمن ان الخيط بتاعي مش هيطلع مع الابره. طلعت الابره فاضيه. نفس الانتري بوينت هنزل واخد الجزء الاولاني من الجول. كان هنا معلش، هو طبعا انا مش عامله انستيزيا للتراك كلها، فبالتالي وارد البيشنت يحس تو سم اكستنت بمايلد بين، لكن زي ما احنا شايفين انا في البدايه عملت بس بوينتس اوف انستيزيا، والباقي كله انا بشتغل without انستيزيا و to great extent tolerable. معلش لما كنت بشتغل النيزوليبيال فولد والميلوليبيال فولد انا قبل الفولد بوقف علشان لما اشد لورا هيعمل لي يفرد الفولد، انما هنا في الجولز الافضل ان انا انزل شويه تحت الجول عشان ابقى جبته من تحت. بزق الخيط شويه لقدام واثبته واطلع بالكاميرا بسكرو علشان اطمن انها الخيط مش هيطلع فيها. عشان الجولز عادة بيكونوا يعني مور هيفي، فانا عايزه خيط كمان. كلهم من نفس الانتري بوينت،
وارد ان انا اعمل 2 and 3 points، اعمل الاثنين اللي تحت مع بعض والاثنين التانيين اللي هم بتوع النيزوليبيال فولد والميلوليبيال فولد اعملهم مع بعض. I have to check the level from time to time. وزي ما احنا شايفين procedure to great extent tolerable. برضو احنا عاملين ايه minor anesthesia. According to the nature of the skin، بعض الناس ممكن الحقيقة الواحد يشتغل لهم يلاقي السكين to some extent fibrosed either due to inflammatory reactions قبل كده او whatever او patient عامله اي مانوفر قبل كده، وفي patients نلاقي على العكس اول ما نحط النيدل نلاقيها بتمشي بمنتهى السهوله. انا كده برضو وصلت للاند بوينت بتاعتي، هزق الخيط هثبته وابدا اطلع تاني. زي ما احنا شايفين انا استخدمت هنا ال 90 ملم، وفي نفس الوقت انا عندي اكسترا كل الخيوط دي زياده، يعني 90 ده سيوتابل تماما بالنسبه للفيس بتاع البيشنت بتاعتنا. طيب دلوقتي انا لما هشد الخيط شايفين كل الفيس بيتشد ازاي؟ طب هعمل ايه؟ هشده بالشكل ده وابدا افرد الكوجز اللي موجوده عندي in the opposite direction. بالشكل ده انا بديها فرصه انها تفتح وتعشق في السكين. ممكن احط moisturizing كريم يساعد بعض البيشنتس جلدهم يعني بيتحك شويه، خصوصا اذا مستخدمين الكحول بيعمل دراينس، فبالتالي ممكن نحط ايه moisturizing كريم ده بيساعد اكتر. ممكن تعجي دكتور منى؟ لازم نقعد البيشنت ونشوف وهي قاعده هل بدا يبقى عندي فرق بين التو سايدز. شايفين؟ واضح في فرق بين التو سايدز؟ على اذنك كده واضح؟ انا عايزك تتجاوبوا معايا، واضح ان في فرق ولا مش في فرق؟ في فرق. شايفين السايد الثاني؟ احنا طبعا بادئين بمايك ديجري اوف توزس. لو جينا بصينا هنا هنلاقي ان ستيل في some sort of redundancy. مش هلاقي بس redundancy ولا المارجن اوف ذا ماندبل هي اللي اتحسنت، لكن خلينا نتشك على السايز اوف ذا تشيك. انا ما عملتش فيلر، لكن بصوا التشيك هنا حجمه ايه، ونبص هنا هنبص نلاقي to some extent بقى في عندي extra volume. افرض ان انا عملت الستاب دي والبيشنت بتقول لي لا I need more، انا عايزه ارفع شويه اكتر من كده. I can add more. اوكي، اد مور ازاي؟ هشد الخيط شويه اكتر، ممكن من نفس الاوبننج دي بشد الخيط حتى اذا هما 4 مع بعض او كل 2 لوحديهم، ده ممكن. كنت عايزه اقول حاجه. اتفضلي. الدكتوره منى بتقول انا عايزه اشوف. هو طبعا اي بيشنت بيعمل شغل زي ده لازم بديله المرايه ولازم يشوف وتشيك ويز هيم سيلف. اللي كنت عايزه اقوله ان انا اي كان اد مور، لكن مش معنى ان انا اي كان اد مور ان انا اقول بقى لا اشد، لان الخيط ليه قوه شد معينه. لو انا عملت اكسترا ليفتنج باي ذا موفمنت اوف ذا ماوث هيفك، يبقى القبضه اللي هتتحرك من مكانها وبالتالي هيرجع للوضع اللي هو الماكسيمم مش اكتر من كده. انا ممكن من هنا هشد شويه اكتر شويه. الخيوط اللي موجوده عندي دي ممكن اعمل فيها حاجه من اتنين. ممكن ان انا اربط كل خيطين ببعض او الاربعه مع بعض واعمل عقده هنا بحيث اطمن ان الخيط بتاعي ثابت موجود في مكانه ومش هيتغير، او ممكن ان انا اقصهم وده على الاغلب اللي بيتعمل. بجيب المقص بتاعي لازم يكون تيب سيزر ويكون شارب، هاجي للاخر خالص وهشد الخيوط كلها معايا. لازم ايه؟ اشدها شويه اكتر عشان لما اقصهم اطمن ان هم ايه الاوبننج بتاعتهم هتنزل لتحت. زي ما احنا شايفين كده بدأ يبقى فيه ايه كرمشه شويه، ده لان هم دخلوا لجوه. وبعدين اقصهم.
اتقصوا. شايفين الكرمشه اللي موجوده دي؟ شايفينها؟ شايفين النغزه دي؟ واضحه في الكاميرا ولا لا؟ انا عايزه دي تبان. نفضل كده. في جزء صغير هنا داخل لجوه، مجرد ان انا بس هعمل جنتل بريشر عليه خلاص بيبدا يروح، وده معناه ان حرف الخيط دخل جوه السكين. مهم ان انا ما اخليش الخيط طالع لبره، مهم ان انا ادي فرصه للانتري بوينت. هو دلوقتي عندي خرم واحد بس مع كل البروسيجر دي، ادي فرصه للانتري بوينت دي انها تقفل عشان ما تبقاش بورتال اوف انتري لاي مايكرو اورجانيزمز. هنحط عليها انتي بايوتيك ونحط بلاستر ونقول للبيشنت ما تاخدش حمام لمده على الاقل 3 ايام عشان يحصل كومبليت هيلينج ليها. بندي سيستميك انتي بايوتكس. لا انا عايزه مفيش فيزيكال. اوينتمنت. بحب نحط طبعا اوينتمنت عشان هو نفسه بيقفل لي الاوبننج دي وبيساعد الهيلينج، وبنغطيها ببلاستر. بندي البيشنت بتاعتنا سيستميك انتي بايوتيك ضروري. بندي انتي انفلاماتوري زي او انتي ادمتس زي الالفنتول. مفيش داعي ان انا ادي انتي انفلاماتوري اللي هو زي الفولتارين والحاجات دي، علشان بيقلل لي الانفلاماتوري رياكشن اللي انا اصلا عايزاه. انا عايزه الخيط بتاعي يشتغل از فورم بودي بيعمل لي انفلاماتوري رياكشن، وده اللي هيزود الكولاجين ريموديلنج، وبالتالي بيحسن لي السكين تكتشر والنت ريزلت بتاعت الحاله.